السلام عليكم الدراري والدريات، معكم هارون جيمنج فيديو جديد. مهم اخوتي اخواتاتي، كما كتشوفوا المقطع السابق كنا لعبنا هيتمان، السلسله الشهيره، جزء ثالث اخر اصدار لعبه الشهر. ودابا يعني طلبتوا مني تختيم اللعبه، كتبتوا لي في الكومنتات ديروا لنا تختيم، ديروا لنا بارت ثانيه، دير لنا هيتمان، لعب هيتمان، هضرنا لكم خاطركم. ودابا غنديروا لها تختيم ان شاء الله بحول الله. كما كتشوفوا معنا غنلعبوا المهمه الثانيه ديال هيتمان. مانيش عارف انا بالضبط التفاصيل ديال المهمه حيت ما لعبهاش، بصح دابا غنلعبها ان شاء الله. ونتمنى تستمتعوا من الفيديو. اي واحد كيشوف القناه اول مره، ولا اختي ولا خويا اول مره كتشوف القناه، هبط فرق عليا لايك، كومونتير، كتب لي اللعبه اللي بغيت نلعبها، ونبداو على بركه الله. نسيت، عجبك المقطع ولا ما عجبكش فرق عليا لايك، اش خاسر زايا عاوتاني. يلا نبداو على بركه الله. بسم الله، بسم الله. الهدف هو أليكسا كارليس وتخوفي لو دوسي. عندي جوج ديال مهمه مقسومه على زوج، ما عرفتش. المهم قال لك خصك الهدف هو كارليس، وخصني نلقى حتى واحد الدوسي. اوكي ليتس بيجن. نتمنى اخوتي تكونوا تستمتعوا بالمقطع. The Carlyle family's home for countless generations. The Revenant Alexa Carlyle and her 3 adult children, younger brother Zachary, grandson and daughter-in-law, are all gathered to conduct Carlyle's sham funeral. Curiously, Carlyle summoned a famous London PI soon after arriving this morning, but his purpose at Thornbridge is yet unclear. Now, the target knows that you're coming, and her guard detail is top-notch. So Mr. Gray will secure their nearby field HQ and intercept all calls going in and out of the estate. Any appeal for backup is going to fall on very deaf ears. Good luck, gentlemen. قال لك مدام كارليس اجتمعت هي والابناء ديالها. شوفوا لي الجرافيك عاوتاني. قال لك اجتمعت هي والابناء ديالها، بنتها وجوج ولادها بحال هكا ياك. قال لك بلي جا عندها واحد المحقق، استدعت واحد المحقق شهير، وقالت لك هي راه اللي مكلفاني بهذه المهمه فضوليه علاش اجتمعوا وعلاش استدعت هذا المحقق. ها هو المحقق، شفتوه؟ وقالوا جيت عند مدام كارليس. Mr. Whitmer is here to see Madame Carlyle. Mr. Whitmer You can go right in. is here to see Madame Carlyle. That is Phineas Whitmer, the famous private investigator hired by Madame Carlyle this morning. I'm curious why he's here. Maybe you should do some detecting yourself, 47. قلت لي ربما انت عليك تحقق بنفسك. A famous private investigator summoned by Alexa Carlyle has arrived at Thornbridge Manor. If you take his place, قلت لي خذ المكان ديالو، يعني خصني نقتلو وناخذ الكسوه ديالو وندير انا هو المحقق. اوكي سير بالعقل. سوف اقتلك ايها المحقق الغبي. انا زو هاد اللعبه شنو طوبه. اوكي ربما تنفعنا. زيد وات بنادم هنا جاردين. دونك الا شافني زيد انت. واو كيتمشى محقق. دونك باش ندخل للقصر خصني الاولى غير خصني نقتل هاد الجارديني ياك، باش ناخذ المكانه ديالو، باش نقدر ندخل في القصر، باش نقدر نقرب للمحقق ونقتلو وناخذ المكانه ديالو. فهمت؟ اوكي ليتس دو. اجي هاك رمي له الطوبه. داكشي ديال الذكاء العلمي. ترى معاكم المحقق كونان. Why am I doing this
that we have شو security العقلان to deal ديالو with شوف. situations like this. با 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 با. تعال تعال ايوا الحمق تعال. اجي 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 لهنا اجي لهنا اجي. غنخبي امك هنا اجي. سير على بركة الله. نهز ديك الطوبة. جري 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 نتبع المحقق باش ما يعرفش لينا. بان لي بحال كيفتشوا داك المحقق. وات يعني ما نقدرش ندخل انا تما كاين وانا هز معايا الاسلحه وكذا. دونك خصني ندخل من باب اخرى. اوكي انا حاضق. اني اترقبك ايها الاغبي ايها الاحمق. يا للرواح. سوف اصبح انا المحقق الشهير مكانك. Mary is so upset. كاين سيكيوريتي دونك خصنا ناخذ المكان ديال السيكيوريتي. دونك نرميوها ليه هنا. اوب وات تسمعوه بزوج الخدام هو السيكيوريتي. No need to worry. انا محترف لا تخافي. I'll be right سوف here. اتكلف. شوفوا هاد التكلف كي داير انا جا نضحك معاك اجي. يلا وات نزيد ليه واحد الضربة صافي نخنقو صافي. يلا خذ ليه الكسبة خذ ليه السلاح صافي. نخدع حتى الجثة ديالو خليها تما مشغوليش. كان اللي غيجي هنايا اصلا. سير يلا سير. بحال شفت شي حاجة حديدة ربما تنفعنا هادي. سير سير سير. ما عنديش الحق ندخل هنا. دونك كاينه هاديك نشعلوها. يجي شي واحد نديو ليه المكانه ديالو نديو ليه الكسوه. تريتور ولا طباخ ولا سيرفر ولا ما نعرف دابا كنكتب اليوم غتموت سوف اقتلك اليوم ايوا الاحمق. اودي على نتمنى من الله تكونوا كتستمتعوا بالفيديو خوتي خواتاتي. اي واحد كيشاهد هذا المقطع عاوني بلايك وكومون. اجي موت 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 يا ربي ما يشوفوني يا ربي يا ربي دخل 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 دخل. الاولى غنسد الباب باش ما يفوتش شي واحد يشوفنا. اجي صافي يلا لبس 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 كسوه لبس صافي. يلا اجي وش الحبل. اجي لهنا اجي موت موت يا ربي ما يشوفوني يا ربي. وين بدنا نبكي يا بدنا نبكي. If you're dressed like a Detective 47, أصبحت أنا you هو might as well المحقق. act the detective. I suggest you go talk to the butler. شو هاد الباطلة هنا؟ يمكن هو اللي مكلف بالقصر ولا مانيش عارف. سير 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 سير. نهزو هاد الطرنوفيس كاسك بحال ما هكا. سير Mr. Whitmer, are you ready to inspect the crime scene now? I am. Very well. If you'll follow أنا me, sir. مستعد لأحقق في الجريمة. سوف أتبعك نعم. واش انت مستعد باش تحقق الجريمة؟ دونك ما عرفونيش صافي كيسحب ليهم أنا هو المحقق غادي I feel يهزهومات. obliged to point out that current affairs surrounding Madame Carlyle are of a delicate nature. You may be familiar with the recent announcement of her death. You will probably learn that a staged funeral is scheduled to take place tomorrow. Madame's children were not informed until this morning that their mother was in fact not dead at all. So please bear with them if they seem affected by the rather unusual situation. I trust I do not need to remind you that there will be consequences if word gets out that Madame Carlyle is still alive. I'll consider her dead when I leave. Before you inspect the crime scene, I will tell you this. The case concerns the death of Mr. Zachary, Madame Carlyle's younger brother. He was found dead in his bed this morning. The door was locked from the inside, and
and a suicide letter was found in his room. However, Madame Carlyle suspects foul play and will not accept that he took his own life. I've prepared some information for you, so please do come and see me when you've finished your investigation of the crime scene. This is Mr. Zachary's room. قال فاش سالي تحقيق في مصلحة الجريمة روح شوفني. أنا نعطيه A المعلومات. locked room murder mystery 47. كيبان I trust. باللي منتحر. اوكي غادي نشوفو واش منتحر ولا لا. You'll get to the bottom of this. Why don't you use your camera to scan the dead body 47? لماذا تستخدم الكاميرا لتفحص الجسد؟ اوكي. Throat markings. اوه d'accord. Ils sont pensés qu'elle a été victime d'une pente. Oh là là là. قال لك فيه علامات كتدل على انه السيد مات بمتسمم ومع 10 الليل. اوكي. Indicate a rare, short-lived plant poison killed him. Spread shows time of death at around 10 o'clock last night. You do know your poisons 47. شنو هذه مضايق؟ لا. نقلبوا في الغرفة على شي لعبة. كيقول لي قلب الغرفة. واش هادشي؟ Zachary's suicide note. Also, a sample of رسالة ديال handwriting. الانتحار. It could be relevant to compare to other samples to establish its قالت لي خصني authenticity. شي ورقة أخرى شي حاجة مكتوب فيها بالخط ديال زكريا اللي مات ونقارن بينها وبين الرسالة باش نعرف واش فعلا السيد مات منتحر. فيريفيو اللابتوب واش تما. Zachary was shopping for new Wellingtons. وات؟ السيد شوبا هاد البوتيو اللي كتشوفوها السادة الكرام Last night. وهو غينتحر. Not exactly what you would expect from someone suicidal. قالت لك هاد الشيء غير متوقع عن انسان غادي ينتحر، يعني الجريمه كتزيد تدل بلي ان السيد ما ماتش منتحر. اوكي خصنا نقلب على دابا انه السيد مات متسمم ياك. اوكي بانت لي شي حاجه. شنو تيغي له A hidden door. اوكي. It's a secret passage. This could explain how the door was locked from the inside. شفتوها العموم ولا لا؟ غرفة سرية وشوف لك ولاد الحرام. قال لك هذا يفسر سبب موته A والغرفة photocopy of the floor يعني plans. يعني مبلعة من الداخل. كيف السيد مبلع من الداخل وهو ما حتى شي واحد ما دخل، يعني يدخلوا من الغرفة السرية فهمت. Somebody's been researching the secret ins and outs of Thornbridge Manor. بنادم باش I تدخل believe هنا you've done a thorough search of the crime scene 47. بهذا البلان Maybe ديال it's time to see the butler. I'm curious البلان about the ديال information الخريطة he's ديال prepared الممرات for you. السرية الغرف السرية فهمت. خصني نقلب على داك خونا عاوتاني. واو. Mr. Fernsby, I'm done with the crime scene. Did you establish a time of death? Zachary died around 10 o'clock last night. Well, that means the Mas staff malach were off hadden, duty. And Madame Carlyle and her security didn't arrive until this morning. That leaves Madame's family and myself as the only persons here when he died. And before you ask, no, I do not have an alibi. I was alone in my office at the time of death. Here's the كان material البيرو ديالو هو prepared في الوقت for you. بوحدو في الوقت It's a اللي list of the مات. possible suspects and their Full. quarters. Hopefully that will help you keep track of your findings. Please come and see me when you've solved the case, and I will take you to Madame Carlyle. This is very useful information 47. ها هما المتهمين فيهم اللي كانوا في الوقت ديال هما العائلة ديال هذا الاخر. هذا هو اللي متهم اللي كانوا في So الوقت how does ديال one مدخول. solve a murder mystery 47? خصني نمشي نحقق معاهم دونك Motive يا means an opportunity, I believe. May I suggest you ask the suspect? هذا خونا صلاح شو المتهمين. Thanks for alibis. طبعا. Or perhaps you prefer Patrick searching the Carr. man for Ajil. clues first? Can you tell me where you were yesterday evening? Shit, it's that sneaky butler, يكون isn't it? اخباري He انا ratted كنت me out. البارح. Elaine,
Give us some privacy, would you? Don't tell Mother, okay? She's really tense these days, and the last thing I need is more hassle. I took that pretty blonde, Rosie, for an evening stroll. I mean, قال لك خرج مع واحد الزعر coke for an entire مع واحد weekend الزعرة في and الوقت shit. ديال الموت Bored اللي out of my مات فيه mind. خونا So, كان مع واحد is البنت. that it? What did you think of Zachary? Creepy as hell. No زعرة ambition. سميتها روزي. Imagine deciding. باتريك راكون ديفيك روزي من امبلوي دي مانيو live in a museum. كان معاه روزي. You know, Father says Zachary and Alexa used to be two of a kind. He had a great future ahead of him. Then suddenly, he just gave up everything. What an idiot. Thank God Daddy chose looks and brains over pedigree when he married Mummy. I don't have to worry about the inbreeding so customary in these circles. If that's all, I think I'll get back to... Did you see anything suspicious? كيما قلت لكم قال لك كان معاه هذيك الروزي. No. I reckon Zachary topped himself. I know I would have. Or perhaps Mr. Fernsby. I don't like him. He could have done it. قال لك ما يعجبوش الشخص فيرنسبي هذاك السيد فيرنسبي. كيشك فيرنسبي هو اللي قتلو. شنو نحققوا مع هاد فيرنسبي؟ خصنا دابا الاولى نمشيو نقلبوا على هاد روزي اللي قال لك ونسولوها واش فعلا كان معاها اخوان. فهمت باش نتاكدوا باش نثبتوا الحجه الغياب ديالو. خصني دابا كل واحد ندير معاه هاد البلا. شكون هذاك عليا؟ خصني نقلب على روزي اين انت ايها العنقاء؟ سير خصني نلقى روزي ضروري. Coat and all. Rosie, يمكن هذه هي you روزي. need to forget about Patrick. هي No good's gonna come of it. Stick to your هي. own kind. You mean like خصني Chris? نسولها. He treated me like shit. قال لك راها مشغوله All he وعطاونا wanted to do نسولو was play في stupid video games, never any romance. I deserve romance. كيعطاها غير الالعاب كاع ما Tell كيعطينيش me what you رومانسيه. did last night. I'm in trouble, aren't I? I قالت لي لا ما كاين حتى شي مشكل سوليني غير قالت لك كانت we مع met after باتريك dinner and I went home at 1 in the morning. مع بال He said he العشاء. needed someone دونك real هي to نورمالمون talk تشفت to. الحجه ديالو. دونك When he عرفنا looks بلي at هذاك you, it ماشي makes you feel like متهم. the center of the universe, like a real princess. But now he just ignores her. Well, he's داروا عليه a علامات delicate اكس expression. دونك صافي ما He's بقاش an متهم idiot. صافي سيري بعدي مني بكي ولا شكي ولا نمشي نقضي انا المهمه ديالي بنجاح. خصني نحقق مع الاخرين عاوتاني يا ولي. هادشي صعيب. سير اجي لهنا انت. Gregory Carlyle, can you tell me where Gregory you were Carlyle. yesterday evening? Oh, you're wondering about my alibi, Mr. Detective. Well, I left Thornbridge Je vais around le- 8:30 for a pint with Edward. قال لكم مشى يشرب مع Quiz night at the inn. ادوارد. On the other Edward hand, staying here with Edward Zachary, Finsbury. my obnoxious sister, and the wife sporting another one of her headaches would have been a fate worse than death. The short of it, Zachary was very much alive when we left. I stayed for the last shout, and I was back here just before midnight. Anything else you want to pry? Tell me about Zachary. Zach? Huh. Such a sad old sod. A bit heavy on the bottle, but who could blame him? Only company he had was his rare plants and mother, who travels more than she stays here. Honestly, I can't say which is the bigger ball. He's better off dead. Is that all? Anything else you'd like to tell me? Nothing really. I'm just enjoying the show. Our perfect mother obviously fucked up, didn't she? خصنا نمشي نحقق مع داك فيرنسبي فينا هو. قال لك بلي خونا مشى يشرب مع داك فيرنسبي مع 8. شكون هذا؟ Making her own death. You know, she's explained nothing to us. I think خصني she's دونك نمشي scared to نسول own up to فيرنسبي her own وفيرنسبي mistake. يثبت لي بلي انه كان معاه. دونك الا سولتو قال لي فريمون بلي كان معاه غنكونوا ثبتنا الحجه ديال الغياب ديالهم جوج دقه واحده عصفورا بحجر واحد. اولا نسولو Emma هذه Carlyle, can you tell me Emma where you were Carlyle. yesterday evening? يمكن اخبار عينك Surely كنتي I'm البارحه. not a suspect. I need Leila. to account for everyone.
Well, I ماشي spent the اصلا ماشي evening with my متهم. family, but I got قلت an awful دوز migraine. Had to take to الصواري bed. مع العائلة Everyone can ديالي. attest to that. I believe I went up when قلت the اي boys sat واحد down for a تقدر drink ياكد around لك هذا 8 الشيء هذا. o'clock. يعني Anything نمشي else نسول you الناس want to ويأكدوا know? لي. How did you feel about Zachary? I might as well be honest. أنا ما نسولش His الناس. presence was always awkward. But how do you have a meaningful conversation with a man who only cares about plants? In my opinion, Alexa bears some responsibility for how this ended. She supported his self-limiting behavior by letting him live here. Is that all? Have you noticed anything else out of the ما ordinary? عرفت شكون نسول. Nothing special comes to mind. Except هذا perhaps سعاد. I did get a feeling that Zachary was depressed, not just sad. قلت لي زكريا كان I كان suppose فيه he اكتئاب. realized that he had no one with Alexa gone. Even Alexa must feel the pangs of guilt over that one, letting him believe she was ما كنت dead. معني لي بحال And again, وقت لا راسو. guilt isn't her strong suit. راه تاكدت باللي هو ماشي هو اللي قتل راسو فهمتي. على دخلت لي هاد الشك هاد خيتي بحال كتدخل وكتخرج. دابا المشكله ما عرفتش شكون نسول باش نثبت الحجه ديال الغياب ديالها اللي فعلا كانت مع العائله. خصني نسول العائله ديالها ولا خصني بحال قلت نقلب ليها التليفون. Professor Edward Carlyle, can you tell me your whereabouts for last night? Oh, yes, this dreadful business with Zachary. I stay at the local inn. You see, I prefer not to spend the night here at Thornbridge Manor. My brother Gregory came along for a nightcap. He'll never admit it, but I think he understands that I find this whole thing upsetting and wanted to provide some comfort. I believe we went to the Stag's Head around 8:30. If that's all. نفس الهضره اللي قال الاخر مع 8:30 ديال الليل كانوا شفت كان كيشرب هو وياه فعلا انه السيد ما كانش كيكذب. تثبتوا الحجه ديال الغياب كما قلت لك. تثبت الحجه ديال الغياب ديال بعضياتهم. عصفر بحاجه ما عندك صافي سيري حالاتك. غنمشيو دابا نسولو هذيك ريبيكا ما عرفتش شنو سميتها. قلبوا عليها قلت لها ريبيكا قال لي هذاك سولنا قال لك كان في البيرو كيفاش نثبتوا الحاجه ديال الغياب ديالو تا هو مانيش عارف. خصنا نقلبوا له البيرو. Rebecca Carlyle, اجي ريبيكا can you tell me about yesterday evening? يمكن We don't really اخباري see انا much of كنت each other, my البارحه mother's بس and I. لقد I كنت suppose it takes our مع mother's funeral to خوتي. bring us together, and even then, it's not like we sit on each other's laps. Now, let's see. Patrick, Gregory's son, disappeared straight after dinner. You know, I think he might be in some sort of trouble. Edward wanted to go as well, but Gregory convinced him to stay for a few drinks before they went off for a pint at the local at 8:45. I swear Gregory enjoys Edward's discomfort over staying here. I had a conference call with my New York office at 9, so I spent 3 hours on my laptop in my room and went straight to bed afterwards. I don't know about Emma. She did act a bit strange. هي قالت لي ايما بحال شكا في ايما قالت لك بانت Lists for changes بحال needing كانت to be done once she gets her غريبه على hands on المعتاد ما Thornbridge كانتش Manor. Quite the shock she كنت had when متوتره we ولا arrived من during كانت تبان breakfast. غريبه. Is that everything, Mr. Whitmer? I do have a lot. صافي قالت لي باللي كانت كتفتش في اللابتوب ديالها لمده 3 سوايع من 9 بحال هكا يعني 3 سوايع يعني حتى 12 الليل. يعني هي بريئه اذا اثبتنا حجتها. كي خصني دابا نعرف اللابتوب ديالها واش فعلا دونك خصني ندخل للبيت ديالها واش عندها شي خصني فيريفي لها اللابتوب فهمتي. اوكي نطلب على اللابتوب ديالها نمشي نشوف واش عندها شي بيت هاد السيده هادي. دونك 99% يكون اللابتوب في البيت ياك ولا لا. نشوف قبل هذا لا فنلقى انا اللابتوب ديالها البيت 99% البيت. اخوتي تكونوا كتستمتعوا بالمقطع وما تنساوش تفرقعوا عليا لايك الدراري راكم كتعاونوني بزاف والله. That is the door to Rebecca's room. هذا هو الباب ديال ريبيكا. دونك خصني شتي هذاك اللي زينا قبيله عين فهمت. غادي شوفني هذاك سير قلبوا على اللابتوب هذا هو اللابتوب. فتح نفيريفي شنو لقاها تكذب. هي لقاتيه اللابتوب هو اللي I can غادي. see from the log that Rebecca was in a conference call from 9 p.m. to midnight last night. ريبيكا التليفون مع 9 ديال نفس الهضره اللي قالت لي. صافي ثبتنا الحجه ديالها صافي فريمون كانت
دخلت في اللابتوب ديالها مع تاع الليل. دونك شكون بقات ايما ياك؟ شكون بقات غير ايما وهذاك اللي قال لك كنت كنخدش في البيرو ديالي. دونك خصني ندخل للبيرو هذاك، وايما خصني حتى هي نمشي لها للبيت تفوش فعلا كانت على العائله ديالها، نفيريفي لها التليفون ياك، اللي خصني نفيريفي لها التليفون نورمالمون فين هاد القلب That door ديالها. leads to Emma and Gregory's room. هذه هي الغرفه ديال ايما، ولكن كيفاش غندخل ليها وهاد خيتي هنا؟ يا ربي السلامه. نرميها لها ليه نرمي لها ليه باش تمشي ولا سير. What? Who's there? يا ربي ما تشوف. I'm getting strangely excited about this. Oh, Christ. يا ربي ما تشوف. اوه شيت، شفتني. Someone يا else. دخلت هنا غنقتلها. I'm not the janitor around here. عاد تمشي تقول لهم بلي راه شي واحد فتح الباب. خصني نقتلها. اجي ما عندك موت. وات شافوني. ربي السلامة. نضربو هاد يلا هبط صافي نقتلو غير هو ونشوف يا ربي ميكونش. ديكلارا يا ولاد ديكلارا. نخبعو قبل ما يجي راني في الروشيرش درك. يا شافوني. نعاودو عاوتاني. خصني نشوف بعدا واش غنرجعوني من ازيرو. نمشي نقلب عاوتاني في الغرفة ديال ريبيكا من جديد. I don't like dancing. What about restaurants? You like food? That American lawyer, Greetings, sir. sir. It all checked out. That is the door to Rebecca's room. I can see from the log that Rebecca was at a conference call from 9 p.m. to midnight last night. اللي قال كنت بوحدي في البيرو ديالي. دونك هو خصنا ندخل للبيرو ديالو نشوف واش كان بصح تما نلقاو شي دليل اللي نثبتو بلي هو، وهي خصنا ندخلو ليها للبيت عاوتاني نشوفو واش فريمون كانت معاه. ولكن كيفاش قلب ليها التليفون واش فريمون قالت لك جاتني شي ابل من العائله ديالي ومشيت جلست معاهم. دونك نقلبوا لك التليفون. الاخر قلبنا ليها الطابلات، نجي نقلبوا لك التليفون، وهذاك نقلبوا ليه البيرو صافي. هنا هي غرفتي. Yes. الغرفة ديالها غندخل ليها من الغرفة باش ما يشوفونيش. شوف الداكا وغنخرج منها ونفوت من هنا. انت معلم، انا هو اللي خرجوا عليا داك الديسك ديال انت معلم. ايوا ندوز غندوز ليها من هنا، حيت الا فتحتها من تما غيشوفوني. هذيك قتلتها كما كتشوفوا شافوني. دونك باقي ليا حل واحد، الا ما صدقش هذا الحل غنتحر صافي. وجدوا ليا حبل ننتحر انا صافي كلبش عليا. سير This is Emma and Gregory's room. لقيت من ندخل. سير غنقلبوا لك على التليفون ايما. يمكن ها هو لا هذاك اللابتوب، لا ماشي لابتوب، مجله ما عرفتش طابليط. قلب لي على التليفون. هذا Now this is interesting, 47. A letter from Emma's mother stating that Emma is the رسالة من illegitimate أم child of Alexa's late older brother, Montgomery. And listen to this. She claims to have witnessed Alexa and Zachary murder him.
The plot thickens. مخي حبس اصبر دقيقة هذه بالعكس ما كيتبتش بلي انها هي ماشي هي بريئة. صبر يا ربي يا قالك بلي هي رسالة من امها من ماين ايمات وصلتها بلي هي A keychain pendant for the اللغة ديالي greenhouse. ما نقولكمش 100% What's كنفهم that ولكن راه doing in كنفهم Emma and مزيان. Gregory's room, I wonder? And why is the key missing? كانت في الجرين هاوس المنزل الاخضر. مهم خلاص القول قالك بلي هذيك مدام كارليس وخوها قتلوا ما عرفش شي واحد، وهذاك الواحد يعني لا فامي ديال خو هذا ايما، وهذا الشيء على ما فهمت وهذا الشيء مع داز ديك الهضره بالزربه، وهذيك ايما كنظن هي مشات انتقمت باش خصني نقلب على الجرين هاوس. صبر قالت لك راه كانت في الجرين ماشي لقيت واحد البورتكلي ديال واحد المفتاح كاين في الجرين هاوس يفتح لي الجرين هاوس ياك. قلت لك علاش المفتاح ما كاينش وكاين هذاك البورتكلي. دونك هي وقيلا دخلت للجرين هاوس خصني نمشي نفيريفي دابا الجرين هاوس. لكن اش دخل الجرين هاوس في الجريمه كما قلت لكم يعني بحال هذا الشيء ماين كيقولوا. المهم هذيك مدام كارليس ما ما صيفط لها رساله بلي هذيك مدام كارليس قتلت هي وخوها انا مش عارف خو ايما، حيتاش ايما ماشي بنتها الحقيقيه غير مربياها. وقال لك بلي فوالا صافي هادشي اللي كاين. يعني هادشي ربما تقدر هذيك ايما تنتقم الموت ديال خوها ولا ما عرف شكون هذاك ياك تنتقم وغتقتل ليها زكاري. فهمت حيت زكاري ومدام كارليس قتلوا هذاك خو ايما. فهمت حيتاش ايما ماشي بنت كارليس راه غير مربياها وربما هي تنتقم. ربما هادشي اللي فهمت انا. هما ما قالوش بلي تنتقم ولكن هادشي قالت لي ديز انتريستين بحال هكا. واه هادشي مهم يعني بحال كيجلب لي انتباه. دابا خصني نقلب على الجرين هاوس بحال شفتو في الخريطه بان لي مرسوم برا. ها هو سير بعيد مني وكنمشيو نفيريفيو الجرين هاوس. قالت لك علاش المفتاح مفقود من البورتكلي وعلاش البورتكلي كاين في البيت ديال ايما. نمشيو لك لا ماشي الجرين هاوس نقلبوا من هنا عاوتاني. فين كاين هاد الجرين هاوس المنزل الاخضر ولا مانيش عارف يا ربي سيدي. عرفتو المخ ديالي غيحبس خربقت. هو هنا لا هو هذا هو كيبان لي خضر. انا كيبان لكم سير هي دابا ايوا راه دابا خصني تما نمشي نشوف شنو كان دير تما كاين وشنو هو هذا الجرين هاوس واش كيدار فيه ياك باش نعرف علاش كان تما كاين ايما وعلاش ما كاينش المفاتيح. زيد نفتح الباب نشوف واش كاين شي سيكوريتي. كاين جارد يعني كاين اوكي يا ربي ما يشوفنيش. نفيريفيو الجرين هاوس. فهمت انا واش جايبين. قيلا مانيش فاهم انا مع الهضره بالونجلي هادو المفاتح مع الهضره بالونجلي ما عارف كنفهم ولكن ربما نكون فهمت شي كلمه بالغلط. راك عارف ماشي كيما الترجمه بالعربيه ماشي بحال الترجمه بالعربيه. فاتح ديال الباب. Broken lab equipment. It looks like it was recently used though. وات هذه هي النبته هذه نبته سامه. لا سي بوزي دي بلونتيك لي تحيدت من الجرده وهذه النبته سامه. ربما هي اللي استخدمت باش تسمم كارليس باش تسمم زكاري. وايما كانت هنايا دونك ايما هي اللي تكون قتلاتو. زعما نفيريفيو ونزيدو نتاكدو. والله ما خصني نستعمل الكاميرا مانيش عارف. هايك النبته هايك النبته قال لك نحيدها. لا بلي بالي بحال قالت لي نبته سامه وانا دايره بحال هكا. نشوف بوزون كونسومي نبته سامه وهذا هو لاباري فاش تصنع السم يمكن ياك. انا نستخدم الكاميرا نشوف هادشي ما كيعطي والو. نفيريفيو هنا نفيريفيو هنا.
والله الا مخي غيحبس. ما كانت هنا دونك هي القاتله صافي، ولكن خصني دليل قاطع باللي يثبت باللي هي اللي قتلت، ماشي يعني انها كانت هنا صافي هي اللي صابت السم. شد في الكتاب سكان طابلو ديال البريباراسيون ديال البوز. Something is circled 47. Female, age 65 to 79, 60 to 64 kilograms. I'd say Madame Carlyle is next in line for a poisoning. قال لك مدام كارليس هي اللي غادي تسمم عاوتاني دابا. قال لك نمشيو للمتهمين صافي. هذا الشيء كيدل بلي ان السيده هي اللي هي القاتله. صبر غنتاكدوا دابا نشوفوا تخرب صافي تبتها هي شتو العلامه ديال الاختيار باغيه تقتل دابا حتى مدام كارليس الاخت ديال زكاري اللي مات. كما قلت لكم زكاري وكارليس قتلوا الاخ ديال ايما، وايما بغات تنتقم قتلت شنو سميتو قتلت زكاري وكانت كتبروغرامي باش تصايب البوازون السم باش تقتل مدام كارليس. دونك خصني نمشي نجري عند هذاك الاخر داك اللي مكلف بهذا القصر نقول له هذا الشيء هذا باش صافي هادشي اللي كاين. ونشوفوا دابا كيفاش نقتلوا هذيك خيتي في مدام كارليس. دابا حتى انا باغي نقتل مدام كارليس. I'm ready to present my conclusion to Madame Carlyle. Very well. If you'll follow me, sir. واخا سوف اتبعك. سير نشطحوا على عرفه. How are you? I'm fine. دابا غيديني لمدام كارليس اليكسا كارليس هذيك مدام كارليس صافي. دابا تاكدنا هذا This is Madame Carlyle's office. Please step inside. هذا مكتب مدام كارليس اوفيس. خصني نمشي نقول لها بلي فلانه اللي قتلت. Your detective skills have gained you access to the Lion's Den, 47. دابا راه عطاني ولا عندي امكانيه انني نقرب لها بزاف، ولكن عندها ديك الكور ما نقدرش نقتلها. المهم في الاول غنقول لها بلي هي اللي قتلتك. هي اللي قتلت خوك. Your niece, Emma Carlyle, murdered your brother Zachary. My niece? Emma is not my niece. She's my daughter-in-law. And your niece. Emma is the illegitimate child of your قلت له لا ماشي اللي مربيها هذيك راه بنتي. هو نشرح لها بالتفصيل يعني باللي هذيك راه كي ربيتيها وباللي قتلتي لها خوها. You asked me to find out what happened to Zachary. قلت لها لقد سألتيني لقد سألتني أن لقد طلبت مني المساعدة لكي أعرف ماذا حدث لزكاري. She witnessed how you and Zachary pushed him off the balcony. دفعوه هي وزكاري دفعوا داك خونا اللي كيجي الإيما دفعوه من البالكون قتلوه. And she raised Emma to reclaim what she lost. Marry your حيت كانت باغيه هذاك كان غادي يتزوج. المهم بحال هكا شي علاقه بالولد كان غادي يتزوج وكان غيورث حتى هو يولي وارث وقتلوه باش ما يورثش. Montgomery and that local girl, Jane. She is. Well, the girl got it wrong. I didn't steal anything. I did what was necessary to protect the future of the Carlyles. Montgomery wasn't cut out to take over from father. All heart and no cause. Emma used the funeral gathering to speed up her installment as the lady of the house, seizing the opportunity to stage Zachary's suicide. She did her homework.
used a poison made from one of Zachary's rare plants. Found old floor plans from Thornbridge Manor. ساشون بقوا باساج فيك دخلت من الممر السري اللي لقيناه فاش جبدنا الكتاب اللي عقلته. More than you think. I found proof that قال لها she اكثر would مما try to تعتقد تخبي poison دي you. بخوف انديكون كيلي قلت لها راها قال لها لقيت ادله بانها باغيه تقتلك حتى انت قلت لي شكرا. I promised you I would reward you generously if you solved the case. So, what do you suggest? قلت لي وعدتك باللي غنكافئك. ارجون الدوسي غتعطيني الدوسي يمكن. I want the file you طامت ليش؟ have on Arthur Edwards. Edwards, the بغيت الدوسي ديال But ارثر. how do you... يا ربي تعطيني الا عطاتوني بعدا نلقى I الدوسي. expected you ولكن might كيفاش show up. غنقتلها كيفاش غنقتلها help هذا me. الشيء صعيب But I've been بزاف. wrong on so many things هادي lately, على so why مهم not this one? ما I will give you the file on Edwards. You've earned it. قلت لي غادي نعطيك الدوسي. I don't suppose I could convince you to deal with my daughter-in-law now you're here. I would like to see her dead. قلت لي علاش ما تكلفليش What a shame. I'll have to see to it some other way then. تكلف لي بالبنت ديالي تقتلها اختي انا خاطر عطاني غير الدوسي ونعطيها من هنا. تصدقي انت اللي ميتو. عاد نتوما اصلا قتلتوا لها هذاك اللي من العائله ديالها نتوما اللي بديتو. شفتوا الدوسي فين كاين؟ God, ديما صح. اجي جبت الدوسي انا جبت. اوكي شوف صافي لقيت الدوسي. Good work, ولكن دابا 47. كيفاش غنقتلها؟ That's the file on Good Arthur work, Edwards 47. secured. Time to take care of Madame Carlyle. قلت لي دابا جا الوقت باش تهتم بمدام كاريس. كيفاش غنهتم بها؟ I need some privacy. قلت لهم اي نسب قلت لهم احتاج الى بعض الخصوصيه يمكن اللي قلت لها بلي بنتك هي اللي قتلت دونك نلقى الفرصه باش نقتلها خصني نرمي لها شي حاجه لها باش ما يشوفوني السيكوريتي اوكي سير يا ربي ما يشوفونيش انا ما غيشوفونيش فوالا دونك خصني نهرب قبل ما يلقاو الجثه فوالا نهرب ميشن كومبليت لقاوها يا ربي ما يشدونيش يا ربي ما يشدونيش شفتو كان يشدوني غيتنضرب لي كلشي بزاف سير غنزل من هنا اوكي نزل مع القادوس وارجع مرضني هذا صاحبي كاع هذا الضغط اللي راه مضغوط عليا بطرف هذا زيد هبط زيد هبط صافي يلا نزل دابا ما عارفينش بلي انا اللي قتلتها بصح وكان يشوفوني غادي باينه غادي راك شفتو غيشكوا فيا انا اللي قتلتها حيت انا هو كنقول لك اخر واحد شافها سير كيفاش غندوز خصني نهبط طلع سير دوز اوكي جود شفتو راه ما قالوا لي والو سير انا نهبط بلاتي نهبط سير يا ربي ما يشدونيش يا ربي ما شافونيش ملي قتلتها ولكن لقاو الجثه دونك بحال 50% غيشدوني 50% ما غيشدونيش ولكن دابا راه قربت سير يا ربي المحقق كونان سير نعم انه المحقق نقلب على شي باب دقيقه شوف الخريطه فين هي الباب نرجع غير من داك الطريق اللي جيت منها هاجي سير لا يخشى المحن كونان اودي لا درنا فيها كونان سير خرج علق من ما يشتي ندور 47 They're everywhere. Go, get out! دير باش طوال It's the Constantine. What?
انا محقق كولا بيس الدراري بيس. شكرا لاي واحد وصل معايا حتى نهايه المقطع، شكرا لكم كاملين الدراري وبيس لكم. حيدوا هذا الكاسك بحال هكا خويا ولا اختي، الا استمتعتي بالمقطع وصلتي معنا حتى نهايه المقطع نقول لك بيس ليك وشكرا لك بزاف، وفرقع ليا كومونتيرات ولايكات. هيا زي عاوتاني. يلا اخوتي نشوفوا في المقطع القادم. Hang him from the yard.